ما هو المصران الاعور؟ مصران الأعور عبارة عن وريد إذا انقطع يستبدلونه بآخر مطاط مشابه للموجود في الجسم. اي، هو شو يسمونه؟ الزائده، اي. هو الزائد ولا المصران؟ هو المصران، المصران الاعور دي فتحه مسدوده، ها، فتحه مسدوده، فتحه مفتوحه، سميه المصران الاعور. يعني هو يصير واحد معدته تأذيه، يسموه مصران أعور. ما هو المصران الاعور؟ شريان عادي مسدود. ليش مسدود؟ والمصران مرض خبيث هو هذا. مرض خبيث. ما هو المصران الاعور؟ مصران الاعور يشبه الانسان، شكل الانسان، ولا عرفه، يعني يصير بالانسان مرة واحده. هي دودة، هذا دودة زائدة. وين الدوده، وين؟ تصير هنا بالخصر هنا. وين؟ وين؟ هنا تصير بالهاي هنا. ايه. يصير دودة زائدة يقولوا لها. انا فد مرة اكلت اكله صار عندي مصران. شنو كلت؟ يعني اكله ذخي دسمه، يعني اكل لحم وهاي مفطح، تأذيت، ومرة حاله عصبية صارت عندي، صار عندي مصران اعور. ما هو المصران الاعور؟ هو المصران الأعور زائدة دودية، اي يعني. منين يجي؟ يجي اذا يعني واحد ياكل تمن وبيبسي، هاي الزائدة تصير دودية عنده. تعرف المصران الاعور؟ اكل المصران الاعور.